السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نقتسم معكم المراحل كيفاش نعمرو في ال página ديال Casa 47. اللي يلا غادي يشوف معنا الفيديو، انا عندي فيديو في القناة قبل من هذا، جوج ديال الفيديوهات على هاد Casa 47 اللي هي قلنا شركة ديال الدولة الاسبانية اللي غادي تساهم يعني في حل مشكلة ديال الكراء او ديال السكن في اسبانيا. كما قلنا هي واحد ال página اللي دارتها الدولة واللي سميتها Casa 47. كما لاحظتوا معايا هنايا، فانا درتها يعني في جوجل عادي، درت Casa 47 وغادي ندخل هنا. هي عاطينا، غادي ناخذ الاولى. كما كتلاحظوا معايا هنايا، الاولى عطانا هي Casa Entidad Estatal de Vivienda، vale. غادي نتوركوا على الاولى. باش كتعرفوها انها هي ديال الدوله، ديما كيكون فيها هذيك punto es، اولا حنا كنقولها بالفرنسي es، vale، .es. غادي ندخلو، ها هي دوزتنا يعني la page او ال página اللي فيها. لاحظتوا هذه هي ال página. غادي نهبطوا شوية لتحت، غتلاحظوا معنا هنا Casa، ها هي، وكاين Casa. Pincha aquí para acceder a toda la información sobre las convocatorias de acceso a viviendas de alquiler asequible، vale. غادي نبينشيو، يعني غادي نكليكيو هنايا. كنتمنى ان الصورة تكون واضحه. فغادي نكليكيو هنا، vale. هنا كما كتلاحظوا معايا يعني داتنا لهاد ال page هادي. هنا عطينا فيغو، فالنسيا وميريس. هادو هما صراحة يعني الديور اللي كاينين. ما كاينينش بزاف ديال الديور مقارنة مع الطلب اللي كاين. وبصراحة هذه ما عرفتش واش نسميها فقاعة ولا ديال انه الناس حكا حل ازمة السكن. فكنا يعني كلشي الناس فرحوا، ولكن ملي كنجيو نشوفوا الحقيقة فكنلقاو فقط 67 دار في فالنسيا، 67 في فيغو، 37 في ميريس. يعني البويبلوات اللي ساكنين فيهم المغاربة بحالنا حنا ما كاينش يعني حتى حاجة في هاد ال pueblo، حنا تابعين لفالنسيا. واصلا يعني الطلب كتير وهادو هما الديور اللي كاينين. فيعني المتوقع هو انه يكونوا ديور كتار. كيقولوا انه فقط حيت يلاه ديمارات هاد ال página غادي يجيو ديور يعني اللي في طور الانشاء وداكشي. ولكن صراحة انا ملي دخلت لهاد ال página اول مرة ماشي تصدمت، ولكن جاتني بشي شكل لانهم عطاو واحد هاد ال Casa 47، يعني هضروا عليها بزاف بالنسبة لل gobierno بزاف، يعني هضروا عليها عطاوها حجم اكثر منها. فملي كتجي الواقع انه كاينه 67 67 37، فمقارنه مع الناس اللي باغيين وتيقلبوا على الكرا فهو يعني ديور قلالين بزاف. ما عرفتش كيفاش غيديروا يعني ال tratamiento ديال هاد les dossiers هادو. مهم حنا كما كيقول الواحد اللي واقف على الكرا وكاين في هذه المناطق وبغى يعيش يعني يكري في هذه المناطق هذه، فهذه الطريقة باش يدخل. اما صراحة كنا كنتوقعوا اشياء اخرى. نتمنوا انه في المستقبل كما تنقولوا يكون شي حاجة تتفرح، اما هذا الشيء راه ماشي هو داك الشيء. حنا غادي ندخلوا مثلا فالنسيا، انا غندير معكم غير مثال. غادي ندخلوا لفالنسيا، ها هما عطاونا هنايا. هنا كما كتلاحظوا معايا هنا، كنتمنى ان الصورة تكون واضحة، ولكن دابا كنصور في العشية فشوية ما كاينش الصوره، سمحوا لي. المهم انكم يعني اللي ما عارفش راه يتبع les étapes، وغادي هنا غادي يبان ليه هنايا ubicación de las viviendas، كاين ال municipio و ciudad فين كاينين يعني البويبلوات والبلايص اللي موجودين فيها وشحال كاين كل بلاصة، vale. فمثلا حنا نبقاو غاديين، غادي نمشيو لفالنسيا. هنا تيعطيونا يعني المعلومات على هاد الديور هادي. هنا كاينه ubicación يعني فين كاينه، ميوريس، provincia de Valencia، في فالنسيا، فيغو. هنا عندنا superficie يعني ال metraje ديالها هو ال mètre carré، كاين اللي 71، 75، 79. كاينه هنا vivienda de mayor tamaño يعني الفيفيندات الكبارين، vivienda de menor tamaño يعني الفيفيندات الصغارين، كاين ديال حتى 41 metro cuadrado. وشحال كلها ال número ديال يعني ديال البيوت اللي فيها والكراج وداك الشيء، يعني معلومات على كل وحده وكل provincia والمعلومات عليها، يعني كتدخل وكتقرا. وهنا كاين شحال كل يعني وحده شحال دايرة. هنا عندنا مثلا هذه دايرة 400، allez شحال غادي تكريها للشهر مثلا الا كانت familia numerosa، يعني كاين ال détail. هذه هنا لتحت كاينه واحد المعلومة مهمه، وهو ان ال plazo de presentación de la solicitud que será preferentemente por medios electrónicos، يعني راه ما غاديش نمشي نحطو في ال ayuntamiento ولا شي حاجه، non، كلشي غادي يدار في ال página. Finaliza ال 20 febrero de 2026. يعني اللي باغي يدفع ففي هاد النواحي هادو، خصوصا الناس ديال فالنسيا، يعني هنا غادي كاين يعني الناس اللي ساكن في فالنسيا ومثلا ما عندوش فكرة يدفع. الناس اللي ما ساكنينش في فالنسيا وما باغينش يسكنوا في فالنسيا، هذيك حاجة اخرى. هنا حتى يعني غيسالي، فهذه حاجة مهمة انه غيسالي يعني في 20 ديال فبراير. معلومة اخرى حتى هي مهمه، هي ال duración de los contratos. Se establece una duración inicial de 14 años con prórrogas sucesivas de 7 años y una prórroga extra de 5 años hasta alcanzar a los او لا حتى ل 75 años. كما يعني متعارف وكيف الناس عرفوا ان ال contrat الاولى كتكون فيها inicial 14، كما كتلاحظوا معايا هنا 14 عام، وكت prorroga يعني كتعاودوا يعاودوها معاك successives، يعني متتالية 7 سنين، ومن بعد تقدر يعني من 5 سنين حتى كتوصل حتى ل 75 عام، يعني يقدروا. المهم يعني راه العمر كامل. حنا غادي نكليكيو هنايا في فالنسيا، غادي نكليكيو هنا. هانتوما كتلاحظوا معايا حنا غاديين هنا كيعطيوني cómo solicitar una vivienda. Puedes solicitar tu vivienda a través de la sede electrónica del Ministerio de Vivienda y Agenda Urbana. يعني هنا غادي نكليكيو هنا في هاد الخضرة اللي كتبان. المهم اللي غادي توصلوا، انا غنعاود نرجع من الاول ملي دزتو غنتوصلوا. cómo solicitar una vivienda، كيفاش غادي نسوليسيتي هاد ال vivienda؟ كتعطينا هنا sede electrónica ديال ال ministerio ديال vivienda y agenda urbana. يعني كنقولوا هذا ديال الوزارة ديال السكن. عليه غادي نكليكي فيها، نشوفوا فين غادي تدينا. ها هي داتنا هنايا. هذه فقط ديال les cookies، غنديرو aceptar. ها هما غادي تقراو. من الاحسن واحد يقرا، اللي ما قاريش حنا يعني حنا كاينين هنايا فكنشرحوا. المهم ما غاديش نقراو كلشي لانه الفيديو غادي يجي طويل بزاف، فهنا غادي يعني نشرحوا المهم. كاين بزاف ديال bla bla bla، ما كما قلت يعني هنا هي قريت انا bla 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 bla. غادي تهبطوا حتى لتحت، غادي توصلوا ل pasos para realizar el procedimiento. هنا فين يعني المرحلة الاولى، الثانية والثالثه. مالي المرحلة الاولى عندنا iniciar sesión a través del DNI electrónico ولا ال certificado digital ولا ال clave PIN. مهم انا من هذا الفيديو، من بعد هذا الفيديو هذا، غادي ندير لكم واحد الفيديو على ال DNI electrónico، certificado digital وال clave، يعني اللي ما عندوش كيفاش يطلبوا وكيفاش يعني installer في ال PC ديالو اولا كيديه ال locutorio. واخا انا كنفضل الناس بحال هاد les trámites هذا، يعني اللي قاري يديروا من راسو، اللي ما قاريش كاينين الناس يعني اللي كيساعدوا، ولكن ضروري يعني غادي ديرها لان هاد الشيء غادي دير لك يعني في ال système، فضروري يكون عندك واحد من هادو، اما DNI electrónico ولا certificado digital ولا ال clave PIN. فاحنا غادي ناخذ هادي. هنا دايرين قبل ما يعني اننا نبداو هادشي خاص يكون عندك ال DNI ديالك في اليدين ديالك وال declaración ديال ال renta، والا كان ساكن معك شي حد. انا دابا كنحاول نشرح لكم يعني وكنختصر لكم. وال declaración ديال ال renta ديال العام اللي فايت، يعني ديال 2025، الناس اللي غيدفعوا دابا يعني في شهر 1. ولا كانوا ساكنين معاك، ها هي دايرينها هنا. الا ساكن معاك شي حد، يعني غادي يسكن معاك شي حد في هذيك الدار، الا كان mayor de edad خاصو يسني لك واحد autorisation اللي كتيليشارجيوها من هنايا، يعني كديسكارغيها من هنايا وتيسنيها وتتعاودوا تسكانيوها، يعني صيفط لك par email باش ملي كدير كتدخلها. المهم الفيديو دابا وصلنا ل9 دقائق، جاني طويل بزاف، فغادي نقطع هذا الفيديو وغادي تلقاو فيديو واحد اخر من بعد منه. مالي يلا بسلامه عليكم. اللي عجبو المحتوى واحد like، واللي مازال ما مشتركش مرحبا بك في القناة ديال حسنه سينكو. كنشرحوا كل ما يتعلق يعني بالناس اللي ساكنين هنا في اسبانيا، وكذلك نصائح عامة في الحياة على داكشي اللي قدينا عليه. يلا بسلام عليكم.